المزمور السادس. في غضبك يا رب لا توبخني، وفي سخطك لا تؤدبني. ارحمني يا رب فلا قوة لي، واشفني يا رب فإن عظامي قد تزعزعت ونفسي اضطربت كثيرا. وأنت يا ربي فإلى متى؟ عد يا رب ونجي نفسي، ولأجل رحمتك خلصني. فإنه ليس في الموت من يذكرك، ومن في مثوى الأموات يحمدك. قد تعبت من تنهدي، في كل ليلة أروي سريري، وبدموعي أبلل فراشي. أكل الغم عيني، وهرمت بين جميع مضايقي. إليكم عني يا جميع فعلة الأثامي، فإن الرب سمع صوت بكائي، سمع الرب تضرعي، الرب يتقبل صلاتي. فليخزى جميع أعدائي ويضطربوا، وليتراجعوا بغتة في خزيهم.